السلام عليكم متابعي الكرام، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير ومرحبا بكم معايا فيديو جديد. قبل ما نبدا ان شاء الله بحول الله الفيديو، كنبغي نشكر الناس اللي كيتفاعلوا مع القناه، اللي كيخليو لي كومونتير، اللي كيبارطاجيو واللي كيديروا لي لايك. شكرا لكم بزاف ومرحبا بالناس الجداد اللي انضموا، كنقول لهم مرحبا بكم. واكيد ما ننساش القدام اللي بهم طلعت القناه ان شاء الله بحول الله، وبكم ان شاء الله غادي تزيد. اليوم بغيت نشارك معكم هذا الدواء، خصوصا كيتستعمل بزاف في هذه الفتره هذه اللي كيكون الجو يعني مضطرب، ما شمس حتى حراره بروده، كيكون الجو مخربق هكذا. حنايا مره نكثروا اللباس، مره نحطوه، مره هنا كيضرب لنا شويه ديال البرد. وهاد التغيرات هذا المنتوج هذا اللي سميتو دوسيفوكس، فهو كاين كومبريمي وكاين سيرو. كاين بالنسبه للبكيه الكبيره كدير 69 درهم، والبكيه الصغيره كدير 39 درهم. السيرو الحجم الكبير كيدير 79 درهم، والسيرو الحجم الصغير كيدير 49 درهم. بالنسبه لهذا المنتوج هذا فهو شراب طبيعي بالبروبوليس ومستخلصات نباتيه طبيعيه 100%. فهو مستخلص العسل الطبيعي، مستخلص الزنجبيل. هادو اصلا غير هما راه كيقويو المناعه ديالنا في هاد الفتره هذه اللي كيكون فيها هاد الاضطرابات الجويه. ليش كيصلح هذا؟ فهو كيوفر لنا واحد الراحه. الناس اللي كيكون عندهم مشكل في الحلق اللي كيتجرح، اللي كتحس بحال الابره في حلقك، والصعوبه في البلع، يعني اي حاجه تسرطها، يعني حتى الريق ديالك ما تقدرش تسرطو بعض المرات. الا خديتيه كتحس بواحد الراحه ديال المسالك التنفسيه، كتحس بالانف ديالك كيف ما كنقولوا جهه القرجوطه وداك الشيء مرتاح النفس. كيعالج لنا الكحه والناس اللي عندها البلغم، الكحه العامره، الالتهابات، المسالك التنفسيه. فهو بدون مواد حافظه، كيف ما قلت لكم راه كيحتوي على مواد طبيعيه 100%. بالنسبه كيف ما دائما نقول لكم التاثرات الجانبيه ديالو، اللي الناس اللي ما تقدرش تستعملوا، موانع الاستعمال. بالنسبه للناس او الاطفال اللي كيعانيوا من الحساسيه تجاه اي منتوجات النحل فيقدروا يتفادوه. اكيد الدراري اللي اقل من 3 سنوات، والسيدات، السيده الحامل اللي كيكون خطر على الجنين ديالها، والمرضع اللي كيدوز طبيعه الحال عبر الحليب اللي كترضع به الطفل ديالها. وبالنسبه للناس اللي عندهم صعوبه في الهضم، اللي عندهم مشاكل في الهضم، لحقاش هو اصلا عند الناس اللي كتعاني من مشاكل الهضم هو صعيب ملي كناخذوه، هو صعيب في الهضم. حتى بالنسبه للناس العاديه فهو كيكون عنده واحد شويه صعوبه في الهضم. ولكن كيف ما بديت معكم في الاول بدايه الفيديو، فهو كيوفر لنا راحه بالنسبه للحلق. كنرتاحوا عليه، سواء خديناه سيرو سواء خديناه هكا كينا، على شنو ما خديتو. الناس اللي عندها جفاف في الحلق ديالها ناشف كتاخذوا راحه تامه. والناس كيف ما قلت لكم اللي كتحس بالحلق ديالها اللي بارك بحال الابره كتك، ما كتقدر تبلع حتى شي حاجه. كنتمنى هذا لا فيديو يكون مفيد وتستافدوا منه. دائما ما تنسونيش بالبارطاج ولي لايك باش هكا الفيديو تقترح على الناس، والقناه ان شاء الله بحول الله تكبر. ما تنسونيش دائما دعواتكم، ونتلاقاو فيديو قادم بحول الله. دمتم الى